مساء الخير البنات، واش رايكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير. على بالي طولت عليكم الخطرة هذه، و bien sûr عندي اسباب. كنت لاتية مع جهازي ومن بعد جا العرس، ما قعدتش خلاص باش ندير لكم فيديو، mais دوكا بربي ان شاء الله. شوفوا، كل ما نقول لكم راني حنرجع لليوتيوب نروح نغيب. هذه الخطرة مش حنقول لكم، مانيش حنقول راح نرجع، l'essentiel باش هكا نرجع. المهم ان شاء الله تكونوا بخير. جيت نشارك معكم هنا روتيني. قلت نبدا ب la chambre تاعي، نفرزها كامل ونفرش، وباش نروح ثانيك نزيد نفرز الصالون وين حيريحوا صحاب الزوج، بما انه راهو عارضهم العشاء. قلت كلش نريقلو الصباح باش كي نفوتو ندخل الكوزينة ما نتشلوش هكا داخله خارجه، شحال من حاجة تقعد هكا تراكم عليا. voilà، هنا كنت كملت تفريشه، عطرت الفراش، وهنايا directement رحت نجري للصالون اللي كان مقلب، parce que انا والزوج كي عاد رانا دايرين تلفزيون في الصالون، ديما قاعدين في الصالون، ما نقعدوش بزاف في la chambre غير كي نكونوا حنرقدوا، ولا انا des fois هكا في النهار نحب نجي هنا ندير القيلوله تاعي، يعني ماشي القيلوله، l'essentiel نرتاح وخلاص. هنا كنت ناسبيري في الزربيه تاعي. شوفوا يخطيني هاد l'aspirateur نضيع. voilà، هنا شوفوا ما صورت لكمش من قبل كي كنت نشوي في الفلفل ونوجد في الحوايج هادو، directement دخلت لكم بلي راني ندير في الحميص. هنايا الفلفل تاعي كنت شويته في النهار، كنت وجدته في النهار وخرجت، وكي جيت في الليل روحت للدار غسلت هذاك الفلفل اللي شويته وجدته قطعته وحطيته يطيب هنا على نار هادية، ورحت نوجد الماء اللي راح ندير فيه الروز تاعي يغلي باش ندير la macédoine تاعي. هنا كنت نوجد بالنهار من قبل كيما نقولوا الليلة والغدوه العرضة في الليل. هنا بعد ما غلالي الماء ودرت فيه قطيره زيت وشوية ملح، لحت الروز تاعي. هنا درت كاس روز مع زوج كيسان ماء، يسمى عادي قيس عشاء، malgré انا عيني كبيرة جاتني قليله mais معليش. وهنا واش رحت ندير، رحت نوجد la tarte au flan تاعي، قلت نديرها للسهره مع لاتاي لاصحاب الزوج. هنا واش درت فيها، درت فيها 125 غرام مارغرين مع بيضة ورشه ملح وزوج مغارف كبار سكر ارطب، وهذا ما كان. و la vanille ديروا غير مغرفه صغيرة برك، ما تكثروش بزاف. بصح شوفوا اللي يحب ال goût تاع la vanille، شوفوا la vanille تاع الميزان، ماشي تاع نواره sachet هذوك، parce que هذيك ما فيهاش ريحه بزاف كيما تاع الميزان. تاع الميزان بزاف بنينه. ديروا مغرفه صغيرة، ما تكونش صغيرة بزاف، متوسطه. هنا كنت خلطت كل المقادير كامل مع بعضهم، نطلع باش نخدم la pâte تاعي ثانيك في الليل. كنت نوجد كل شيء في الليل باش الصباح هكا نخدم رايحة، نخدم غير الحوايج اللي لازم يتخدموا في هذاك النهار. voilà هاي ليكم، هي يعني la pâte sablée ما فيها حتى حاجة. هنا اللي كنت دايرة رشه ملح مع la vanille. شوفوا انا شحال درت la vanille، tellement نحب la vanille كون نصيب كامل نكبها فيها. voilà voilà، هنا انا نخدم بسفينه بزاف هايلة في كلش. شوفوا هنا درت الفرينة تاعي، درت فيها مغرفه صغيرة خميره الحلوى، بصح في la recette هذه ما فيهاش، يعني normalement ما ديريش، بصح انا درت لانه مارفه بيها. وهنا نوجدوا مع بعضنا crème pâtissière تاعنا. هنا درت لتر حليب مع كاس الا ربع سكر وكاس الا ربع فرينه ولا نشا. انا هنا ما كانش عندي طول نشا في الدار، درت الفرينة باش تعقات لي الكريمة. هي من الاحسن ديروا نشا، انا ما كانش عندي وكنت في الليل يسمى الحوانت كامل غالقين. وشوفوا هنا البيض، انا هنا البيض درت 4 مجمولين، ما درتش الصفار لانه البياض ما نحبش نرميهم، عندي ما ندير بيه، لحتهم كامل مع بعضاهم. voilà هنا كنت درت العجينة تاعي في ال moule، ومن بعد درت لها crème pâtissière تاعي. سما كلش توجديه هكا وتلوحيه يطيب، تجيكم هايلة. voilà هاي ليكم هنا لتر حليب، هاي كيفاش تجيكم، شحال تجيكم، دير لكم quantité ربي يبارك. voilà هنا خليتها طيب، وهاي ليكم بعد ما خرجتها من ال cuisinière. شوفوا النتيجة، déjà هكا راهي تشهي وبزاف بنينه. وهنا رحت نوجد la macédoine تاعي، وهنايا بديت نوجد باش ندير الشوربة تاعي. رحيت البصله تاعي، وثاني درت الماء يغلي باش نوجد la farce تاع البوراك، باش نطيب البطاطا تاعي نوجدها في ليستاع. هنا قصيت البطاطا تاعي دواور صغيورين ويكونوا رقاق شوية، ما يكونوش خشان باش تزرب الطيب وما طولش. هنا الشوربة تاعي كنت déjà درت اللحم تاعي و les épices، طماطم، فلفل. وهنا نحب ندير شوية خضرة، انا هنا فايت ندير جريوات نقصصها كاريات صغار، الخضرة هذه سكرفشتها، والبطاطا درت حبه صغيرة قصصتها هكا مربعات هكا. نحب الخضرة نحبها في كلش. ومرقت، وهنا بعد ما تقلى كلش لوحت الفريك تاعي باش يزيد يتقلى شوية باش ولا اروع. malgré مانيش مالفه بزاف بالعرضات هذو، la première fois يعني في داري. هنايا خلاص راح نوجد la farce تاع البوراك. درت فيها الدجاج قليته ولحته مع les épices، ال fromage، المعدنوس كامل، ورحيتهم كامل. هنا جاتني شوية جارية، من بعد لميتها ب la chapelure تاع الخبز كان عندي، نشفتها شوية ما خليتهاش هكا مجاريه باش من بعد ما تتقطعليش في المقله مع الزيت وكامل تسيح كامل la farce هذيك. وهام ليكم بوراكاتي. déjà انا هذا النهار فات عليا كانه راني في رمضان، ريحه رمضان، الشربه، البوراك، كلش. voilà هاي ليكم هنا شربتي كانت ça y est طابت، شوفوا كيفاش جات، الله الله. voilà هنايا في la fin درت لها شوية نعناع. شوفوا هادو تاع الطين كنت حابة نطيب فيهم، mais ما درتش فيهم parce que الوقت ضيق وخفت هكا نطيب فيهم parce que مانيش مالفه نطيب في هادو تاع الطين. هنا بعد ما بيتهم ليلة كاملة وهما يشمخوا في الماء غسلتهم وكلش، ومن بعد جيت فيضت فيهم شوي شوي حليب، خليتهم. بصح لازم تنقصوا النار على نار هادية. انا هنا واش كنت خايفة انه تطرطق لي ولا كش ما يصرالها، mais الحمد لله فاتت على خير. هنا كنت نوجد باش ندير deuxième plat، ندير كراطه. هنا نروح directement نخليهم يتقلاو bien، ونروحو نوجدو خبز الدار. خبز الدار ما وجدتوش بكري، درتو غير جوية ساعتين 3 تاع العشية بديت نوجدو باش يقعد لهم هكا شوية جديد، مش كيما توجدوه الصباح بكري ولا ما يعجبنيش بزاف. هنا خبز الدار تاعي درت فيه 3 كيلات سميد مع 2 مغارف خميره وسينوج و2 مغارف سكر ومغرف ملح، مغرف تاع العشاء. هنا راني كنت نسيت الزيت، اسمه قبل ما ديري الزيت تاعك تخلطي كلش مع بعضه، الملح والخميره والسكر كلش مع بعضه، ومن بعد باش تزيدي نص كاس زيت تاعك. هاي ليكم. انا هنا كنت نسيت خلاص باللي لازم ندير فيه الزيت. مزية تفكرتو قبل ما نلم العجينة تاعي. voilà هاي ليكم، تخلطوا مليح باش كلش يتخلط مع بعضه، ماشي حاجة في الشرق وحاجه في الغرب. voilà هنا باش تفكرت باللي راني نسيت الزيت، ورحت directement عمرت الكاس تاعي وجيت نجري. هاوليكم voilà هاي ليكم. شوفوا كي تلموا العجينة وتولي كيما هكا، كيما راكم تشوفوا، ما تلموهاش كامل وتعجنوها، هنا تلموها كيما هكا وتغطيوها ب sachet وتخليوها في بلاصة دافيه تخمر bien. كاين اللي يخليوها ساعة، كاين اللي نص ساعة، كاين اللي 10 دقائق ويجيو يعجنوها. بصح انا خليتها شوية طولت ما بين ما كملت شغالاتي الاخرين. راح نروح نكمل معاكم الكراطه تاعي. voilà هنا كنت لحت الجريوه تاعي تتقلى، وبعد ما كملت القليان وكامل جيت شفتها، شوفوا كيفاش رجعت لي بعد الخمير. هاي ليكم. وانا هنا واش نحب ندير شوفوا normalement كاس حليب معمر مع حبه بيض. هنا نبدا نزيد بالعقل ونعجن bien حتى تطلق روحها، تولي حتى هكا سائله. ومن بعد درتهم في les moules تاوعي وخليتهم يخمروا شوي، ودهنتهم بالبيض والسينوج، ودرت شوية جنجلان. انا نحب الجنجلان هي في الخبز الدار. هاي ليكم هنا جوغ خلاص بدا الوقت يجري وكامل. زربت خرجت هذا ولحت الاخر الكبير باش يزرب يطيب لي، ومن بعد وليت دخلته في الاخر زاد تحمر لي من الفوق. voilà هنا رحت نوجد الدجاج تاعي، قليته ب les épices تاوعي، خدمت la sauce béchamel. انا نحب هذا الدجاج مع la sauce béchamel، يعطيكم واحد البنه. ديما نخدمها في les tacos، في les hamburgers، ديما نخدم هاد la farce بزاف بنينه. وانا درت deuxième plat في هادو les plats تاع الطين بزاف هايلين. هاي ليكم دهنتهم هنا بالزيت باش نبدا نعمرهم. هاي ليكم الكراتان تاعي. voilà هنا درت fromage râpé. هنا كانت خصتني شوية بطاطا باش يزيدوا يتعمروا bien les moules les plats هادو صغيورين. رحت زدت قشرت وقصيت وقليت وعمرتهم كامل، جات بنه ولا اروع. voilà جات مفرمجه. هادو اللي يحبوا الفرماج كي حالتي. هاوليكم هنا شوفوا déjà راني نحكي وراني هكا ساخفه. هاوليكم خبز الدار تاعي بعد ما طاب وقصيته وجدته. شوفوا الحاجة اللي نحيها من الطريق نروح نجري نحطها في la table. voilà هاي ليكم la table. هنا مازلت ما كملتش. وهنا بعد ما جا الزوج وجاب لي قضيان وكلش، رحت هادو كامل وجدتهم في الليل. سلاطه غسلتها في الليل، زروديه، ال betterave تاعي كلش وجدته في الليل، ودرتهم في les porte-manger وحطيتهم في الفريجيدير. شفتو مع العشية جبت وجدت غير الطباسه وريقلت. وهنا déjà بعد ما كنت وجدت البوراك في النهار، كي قربت الحالة جبت وقليته. et voilà هاي ليكم la table. اي عطوني رايكم، هيا شحال تعطيوني زعما، شحال تعطيوني على 10 ولا على 20 كيما حبيتو. راني قلت لكم مانيش موالفه بالعرضات هذو، surtout وحدي، ما معايا لا اختي، ما عنديش اختي، لا ماما لا حتى واحد، كلش درتو وحدي. voilà هنا هاي السلطة تاعي، هاي الكراتان، الحميص، البوراك، وهنا شربه الله الله. هاي لكم الشريبه. voilà يعني صح تعبت وكلش، بصح كي يعجبهم الحال فرحت. وهذه la table تاع السهرة اللي وجدتها هنا، درت لهم salade de fruits تاع ال fraises، ودرتها هاي ليكم la tarte au flan، جات بزاف بنينه، ماتوا عليها surtout الزوج. المهم راهو يشكر ويعاود. دوكا نخليكم تلاقاو في nouvelle vidéo ان شاء الله، وما تنساوش تدعموني ونحبكم.